بسم الله الرحمن الرحيم. ازيكم؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده هنعمل مع بعض ممبار بخلطه حلوه قوي قوي. بجد طعمه حلو تحفه. بستغرب قوي لما بلاقي يعني المطاعم عاملاه وبلاقي ناس بتشتريه من بره. هو سهل قوي، يعني هو مش محتاج ان حد يشتريه من بره ولا حاجه، هو حلو تحفه. بس اعمليه في البيت. هقول لك كده على الخلطه الحلوه قوي اللي انا دايما بعملها، مش بغيرها خالص. وبجد بيطلع في الاخر، هتشوفوا شكله كمان دلوقتي معايا حكايه، والطعم بقى والريحه حاجه حلوه قوي. بصوا بقى الجمال، كل الكميه اللي قدامكم دي كلها من كيلو، يمكن اقل كمان من كيلو من الممبار. فهو بيتباع دلوقتي تقريبا بالواحده او بالاتنين، مش عارفه يعني، بس لا، في البيت احلى وانضف. وشايفين بقى جمال الشوربه بتاعت الممبار للي بيحب يشربها، بتبقى حلوه قوي قوي. في ناس طبعا كتير بتحب تشربها. بصوا كده، يعني شوربه تحفه سمينه بقى كده، وطعمها حلو قوي قوي. وزي ما قلت لكم كمان القمر اللي انتوا شايفينه دوت. بصوا بقى الخلطه كمان من جوه عامله ازاي. هقول لك بقى ازاي تنضفيه اصلا، وهقول لك ازاي تحشيه الحشوه يطلع معاكي كده كويس، ما يفرقعش معاكي كده جوه الشوربه. مفيش اي حاجه غلط ان شاء الله. لو اول مره بتشوفي العصبان او نفسك تجربيه، خليكي بقى تابعي الفيديو للاخر. متاكده ان شاء الله هتجربيه على طول. شايفين الجمال؟ تحفه. يا ريت لو عجبك الفيديو يا ريت ما تنسيش اللايك والاشتراك للقناه وتفعيل الجرس على الكل، عشان يوصلك كل جديد احنا بنعمله. وجربي بقى الممبار بالطريقه الخلطه الحلوه اللي انا هعملها معاكم دلوقتي. او في اي محاشي كده جربي الخلطه اللي احنا هنعملها مع بعض، متاكده هتعجبك. يلا بينا نسمي بسم الله وندخل جوه الفيديو ونشوف هنجهز اكلتنا ازاي النهارده. عندي عصير طماطم. بصوا انا عاملاه ازاي. انا مش عاملاه في الكبه، انا مش بحب القشر خالص، فعملته بالمبشره. وعندي بصل كده، يعني حوالي بصلتين كبار. ده الكلام ده على كيلو من الممبار. حلو قوي بقى الصلصه اللي احنا عاملينها دي. جبت طماطم وسلقتها من غير ميه ولا اي حاجه برشه ملح، وبعدين يا دوب تستوي تشيلي من عليها القشره وتضربيها بالهاند بلندر. تمام كده. وبعدين عندي الخضره طبعا، متقطعه خضره اللي هي الثلاث انواع، شبت وبقدونس وكزبره. اغسليهم بقى كويس قوي كده وصفيهم من الميه وقطعيهم صغير كده. تمام كده. يبقى احنا جهزنا الطماطم بالمبشره، ما عملناش في الخلاط وما سبكتهاش زي ما انتم شايفين. انا اشتغلت بيها نيه ومستويه، طماطم صلصه وطماطم نيه. حطيت ايه تاني؟ حطيت ملح وفلفل اسود ومرقه، اللي هي المرقه الفوريه دي. ممكن تحطي كمان بهارات محشي لو موجوده عندك. جبت كمان كيلو من الرز. تمام كده. جربوا بقى ان انتوا تجهزوا الخلطه بتاعه المحشي بالخلطه اللي احنا عاملينها دي. بجد حلوه قوي قوي، هتفرق معاكم. اللي هي ما بين متسبكه، طماطم متسبكه، وما بين طماطم نيه. ما حمرتش بصل، ما حطيتش اي حاجه على النار، غير ان هي احنا سلقنا الطماطم، وبعد ما بتستوي زي ما قلت لكم بنشيل من عليها القشره ونضربها بالهاند بلندر او في الخلاط. عندي بقى كمان حطيت زيت، ممكن تحطي زيت وسمنه زي ما تحبي خالص. ظبطي بقى الملح بتاعك. انا حطيت حوالي معلقه كبيره كده على الكيلو اللي احنا هنشتغل بيه. تمام كده. جبت بقى الممبار، هقول لك تغسليه ازاي. اهم حاجه تجيبيه متنضف او تنضفيه في البيت براحتك، بس نقعيه بقى في خل وملح وميه وليمون. تمام كده. نقعيه كده لمده ساعه ولا حاجه، هتلاقيه بقى زي الفل. وبعد كده قلبيه بقى كده وسيبيه يتصفى خالص من الميه، وتحشي بقى كده وتاكلي ان شاء الله احلى ممبار من ايدك. بصوا الطريقه دي انا ولا بحط القمع ده ولا اي حاجه، بايدك كده تفتحي الممبار كده زي ما انا وريتكم، وبصبعك الشمال كده زي ما انا بعمل، واحشي بقى الممبار بتاعك. طبعا الكلام ده انا بقوله للبنات اللي لسه ما بتعرفش تعمل الممبار. وفي ستات كمان كبيره على فكره مش بتعرف تعمله، ما جربتش ان هي تعمله. هو سهل خالص. فكرهم يعني ان هو غلبه او حاجه، لا. هو سهل خالص، يعني احلى من انواع كتير قوي محاشي احنا بنعملها، واسهل كمان. تمام كده. خدي بقى كده من الرز والخلطه اللي انت مجهزاهم دولت، واحشي بقى كده الممبار بتاعك. تمام بقى. انا زمان بقى، زمان قوي يعني، اول ما اتجوزت بقى كنت بعمله وبقعد اربط بقى. دي طريقه امي، يعني بقعد اربط بين واحده والتانيه كده. يمكن ناس كتير هتعرف الطريقه دي. وبنربطه كده بالخيط، وبعد كده بنقعد نخرمه بابره او بشوكه عشان ما يفرقعش مننا جوه الميه. غلبه يعني. الطريقه دي بقى بصوا سهله قوي قوي. هتحشي الممبار وبعد كده تصفي منه كده الميه الزياده، وزي ما انتم شايفين انا بعمل كده. وهتبططيه خالص، وبعد كده قصي بقى او قطعي الحجم اللي يعجبك زي ما انا بعمل كده اهو بالظبط. ما تخافيش بقى، ولا بيفرقع جوه الميه ولا اي حاجه من الحاجات اللي كانت بتحصل زمان دي. لا خالص، بقى حلو قوي.
بصوا كده تبططيه بايديكي كده، ما يبقاش منفوخ طبعا. بصوا ازاي. خلاص خدي بقى الحجم اللي انت عايزه تعملي اصغر، عايزه تعملي اكبر، اللي يعجبك طبعا. مفيش اسهل بقى من كده، ولا نقعد نربط بقى بالخيط ولا الحاجات اللي كنا بنعملها زمان دي، كانت بتضيع الوقت على الفاضي. قطعي بقى الحجم اللي انت عايزاه زي ما قلت لك. بص والله الموضوع سهل قوي على فكره، مش هتقفي ربع ساعه حتى هتكوني مجهزه الممبار بتاعك. وزي ما قلت لك الخلطه اللي احنا عاملينها دي تقدري تعملي بيها طبعا كل انواع المحاشي، هتنفع معاكي وان شاء الله هتعجبك قوي يعني. هيبقى خفيف كده لان احنا طبعا لسه هنقليه، فاحنا مش عايزين بقى نحط دهون كتير نسبك بقى كمان المحشي ويبقى تقيل. مش لا خالص يعني، انت اعملي كده هيبقى واخد طعم بين المتسبك وكمان الني في ني. الناس اللي بتحب برضو المحشي ني في ني. شايفين بقى الطريقه سهله ازاي. اهم حاجه كده ما تمليش الممبار بتاعك، بططيه كده بايديكي يبقى مش مليان، وصفي منه كده الميه شويه. وهقول لك احنا هنعمل ايه بالميه اللي احنا بنصفيها، ميه الخلطه بتاعه المحشي دي. بصوا ما خدناش وقت ازاي اهوت، على طول كده هتخلصي. هتعملي كده اكبر كميه كمان في اقل وقت. خلصنا. هنعمل ايه بقى، خدت بقى الميه اللي بتتبقى بقيه الخلطه كده معانا، فصفيتها كويس قوي من الرز. وتعالي اقولك هنعمل بيها ايه. جبت بقى طبعا ميه، حطيت حله على نار وحطيت فيها ميه بتغلي. نزلت بقى بالميه اللي هي بتاعه المحشي بتاعه الخلطه دي، وهزودها ملح وطبعا شويه من الفلفل الاسود. وعايزه كمان تحطي مرقه تانية ممكن تحطي. عايزه اقول لك بقى دي بتخلي طعم الشوربه تحفه بجد. وكمان الممبار بتاعك بقى بيشرب من الميه الحلوه دي، بيبقى طعمه حلو قوي. بصوا بقى احنا هو لا مربطين حاجه ولا اي حاجه تنزلي بيها بالممبار كده في الميه السخنه. بصوا على طول بقى هتلاقيه هو قفل كده على طول من هنا ومن هنا. يعني ما تلاقيش تقولي الرز هيقع او اي حاجه، ما تخافيش خالص. اهم حاجه الميه بتاعتك تبقى بتغلي. نزلنا بقى بكل الكميه، هنسيبها بقى على النار لحد ما تعرفي ان هو استوى ازاي. تضربي كده الشوكه في الممبرايه بتاعتك، تلاقيها دخلت كده وطلعت بسهوله. والرز اصلا هيبقى باين قوي قدامك ان هو استوى. ما بياخدش 10 دقايق ربع ساعه بالكتير هتلاقيه استوى. جبت بقى زيت سخن كده ونزلت بقى بالممبار، والريحه بجد كانت حلوه قوي قوي. شايفين اللون بقى والجمال. حلو قوي، لازم تعملوه في البيت ما تشتروهوش خالص من بره. والناس اللي ما كانتش بتعرف تعمله يا رب اكون فدتكم وتجربوا بقى بالطريقه السهله خالص دي، متاكده هيعجبكم. خلصنا الكميه بتاعتنا، وطبعا بعد ما نطلعه من الزيت وهو سخن كده بنرش بقى شويه من الملح وشويه من الفلفل الاسود وشويه خضره كده، وهتاكلي بقى ان شاء الله احلى ممبار في الدنيا. والشوربه زي ما قلت لك اللي بيحب الشوربه هتعجبه قوي قوي. في ناس كده بتحب تاخد الممبار كده وتغطسه في الشوربه. اي طريقه بقى انتوا بتحبوها. جربوا بقى الطريقه بتاعتي دي، طريقه حلوه قوي وسهله وان شاء الله هتعجبكم. يا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش اللايك واشتراك للقناه وتفعيل الجرس على الكل، عشان ان شاء الله يوصلكم كل جديد احنا بنعمله. وبس كده، شكرا ليكم.